مفاجأة فظيعة جدا. كل البنات داخلة وهي تحمل آنية الزرع وآنية الزهور، وزهور من أجمل ما يكون، أجمل زهور، أجمل ورود. ودخلت البنت الغلبانة المسكينة شايلة إناء فيه زهرة لكن ما فيهوش زهرة، الإناء للأسف فاضي خالص، بس هي برضو دخلت وهي شايلة الإناء. وهنا كانت المفاجأة. إيه المفاجأة؟ إيه اللي حصل؟ إيه قصة الورود؟ إيه قصة الزهور؟ إيه اللي حصل؟ تعالوا مع بعض نعرف إيه اللي حصل مع أحمد مصطفى وقناة كن نفسك. اوعوا تروحوا في أي مكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما. وتعالوا النهاردة نحكي قصة تاريخية تشبه قصة مشهورة جدا بين الناس. هنحكي القصة بتاعتنا النهاردة ونقول إن في سنة 250 قبل الميلاد في الإمبراطورية الصينية في مقاطعة تسمى تنجز دا، كان هناك إمبراطور، وهذا الإمبراطور كان شاب صغير. ولما الإمبراطور الكبير توفي كان لازم هو اللي يحكم، بس كان في شرط هناك في قواعد الحكم، وهو إن الملك يجب أن يكون متزوجا، لازم تكون في ملكة، ما ينفعش يبقى في ملك وما فيش ملكة. ده القانون في هذا الوقت في هذه المملكة الصينية أو سنة 250 قبل الميلاد. الإمبراطور الصغير كان لازم يدور على عروسة، فيعمل إيه؟ قال أنا هعمل حفلة كبيرة جدا واجمع فيها كل الناس والبنات واشوف واختار. طبعا بيجي وتيجي البنت وتقع وتنسى فردة الصندل، وبعدين يلاقي لا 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 لا، حضرتك سبقتني ورحت في حتة تانية خالص. القصة مش كده، القصة مختلفة عن كده. أنا قلت هحكي قصة شبيهة بالقصص، قصة سندريلا والساعة 12 والساحرة الشريرة وكذا وكذا. لا، القصة مش كده. اسمح لي حبيبي أحكي لك القصة بطريقة تانية، القصة اللي حصلت في المملكة الصينية. الملك أو الإمبراطور فعلا جمع كل البنات اللي ممكن يتجوزهم في حفلة، وقال يا جماعة الحفلة دي يوم كذا الساعة كذا. إحدى الخادمات في القصر بتاع هذا الإمبراطور كان عندها بنت غلبانة، فكانت بتروح القصر ده وهي صغيرة، فكانت بتشوف الأمير ده وأحيانا تلعب معاه، وهو طبعا أمير محاط وبتاع، فكتير قوي يمنعوها عنه وهو يبقى عاوز يلعب معاها وكذا، لكن طبعا ما كانتش قادرة تلعب معاه أو كده. لكن بقى عندها ميل شديد جدا لهذا الأمير، لكن طبعا كان مستحيل لأنها بنت الخادمة. الخادمة دي لما سمعت بالخبر وإن هيلموا الكل البنات المملكة وهتبقى واحدة فيهم زوجة للإمبراطور، راحت قالت لبنتها شوف يا بنتي اللي هيحصل إيه، وهيجيبوا كل البنات وكذا وكذا وهيجمعوهم، وأي بنت في المملكة عايزة تروح وهيختار منهم هو عروسة ليه. فبنتها قالت لها خلاص أنا هروح. فأمها قالت لها تروحي فين يا بنتي؟ ده بقول لك جميع النساء والبنات اللي هم ولاد تجار وولاد وزراء وولاد أمراء، ويعني الناس علية القوم هيلبسوا بقى أجمل الثياب وأجمل الملابس وأجمل المجوهرات، هيبقى وضع أنت هتروحي في وسطيهم أصلا مش هتباني. فقالت لها يكفي إن أنا أروح وألقي نظرة أخيرة على الأمير عن قرب، لأنه هو أو الإمبراطور، لأنه هو يبقى قريب من الناس كلها عشان يختار العروسة بتاعته. المهم بعد إلحاح من البنت، مامتها قالت مفيش مشكلة روحي مش هنخسر حاجة ونجرب. الإمبراطور بعد ما الناس كلها اتجمعت وكل النساء اتجمعت وكل البنات، وكل البنات طبعا كانوا في أزهى صورة وأبهى صورة، كلهم عاوزين يلفتوا نظر الإمبراطور عشان يتجوزوه، عشان البنت اللي هيقع اختياره عليها هتكون ملكة، هتكون إمبراطورة، فهتبقى في أعلى منصب على مستوى الدولة. الإمبراطور بعد ما جمعهم قال لهم يا جماعة أنا دلوقتي هوزع على كل البنات اللي حاضرين بذور معينة. البذور دي المفروض يطلع منها زهور جميلة قوي. بعد 6 شهور هترجعوا لي تاني، كل واحدة فيكم جايبة آنية من الفخار تكون فيها الوردة اللي هي زرعتها، أجمل زهرة هتطلع هي دي اللي هتبقى مراتي. اتفقنا؟ اتفقنا. جمع كل البنات وادى لكل واحدة فيهم بذرة، حتى البنت بنت الخادمة ديت دخلت في وسطهم وخدت برضو بذرة وراحت البيت. طبعا أول ما راحت
جابت آنية فخار أو قصرية زرع زي ما احنا بنقول، وحطت فيها البذرة وابتدت تسقيها وابتدت تاخد بالها، وحطت كل معرفتها وكل حبها وكل حنانها وكل العاطفة بتاعتها في البذرة دي. الغريب في الموضوع إن هي اكتشفت بعد فترة إن البذرة ما بتطلعش أصلا، البذرة زي ما هي ومفيش أي حاجة بتطلع. ابتدت تسأل، راحت قالت لوالدتها اسألي البستاني الأكبر، اسألي كبير الجناينية، اسألي المسؤولين عن زراعة القصر، أعمل إيه؟ مش معقول حلمي يضيع، أنا عندي أمل وحيد. أنا ما صدقت إن إحنا كلنا تساوينا، الملك أو الإمبراطور ما قالش هاخد بنت فلان أو منصب علان، أنا هاخد أحسن واحدة تطلع أحسن زهرة. فأنا بعمل كل اللي أستطيعه، لكن البذرة بتاعتي دي مش بتطلع زهرة، أعمل إيه؟ حلمي هيضيع يا أمي. أمها راحت لكل البستانية اللي في الحقل أو اللي في القصر، وقعدت تسألهم إزاي بنتي تطلع أحسن بذرة وتطلع أحسن زهرة، عشان كده بنتي مستقبلها هيضيع، وبنتي للأسف الشديد حلمها هيتبخر. في اليوم الموعود اجتمعت كل البنات ودخلوا. البنت مامتها قالت لها هتروحي تعملي ايه؟ خلاص انت مفيش اصلا زهرة طلعت عندك، ولا البذرة بتاعتك انتجت، ولا في حاجة، هتروحي تعملي ايه؟ هتروحي بس تحرجي نفسك وتحرجينا معاكي. قالت لها دي لو كانت اخر فرصة هشوف فيها الامبراطور عن قرب فمستحيل اضيعها، خليني اروح. راحت البنت وهي شايلة قصيص الزرع وهو فاضي ما فيهوش حاجة، فوجئت بكل البنات داخلين بأجمل الأزهار، وأزهار أشكال والوان وحاجات في منتهى الروعة. وقفوا البنات كلهم، كل واحدة تحمل القصيص بتاعها أو الإناء الفخار اللي فيه الوردة بتاعتها. ودخل الإمبراطور وقال الآن سأعلن من ستكون الإمبراطورة القادمة بعدما رأيت جميع الأزهار. مفاجأة اللي ما كانش حد يتخيلها، إنه شاور للبنت بتاعتنا وقال هي دي البنت اللي هتكون الإمبراطورة. كل الناس اعترضت وهاجت وماجت وصرخوا إزاي أنت جاي على البنت اللي أصلا القصيص بتاعها أو الإناء بتاعها ما فيهوش زهرة؟ فقال لهم أيوة، هي تحمل زهرة الشرف والصدق، فأنا وزعت عليكم بذور عقيمة لا تنبت. لم يكن من المطلوب منكم انكم ترجعوا لي بازهار، لانكم اصلا واخدين بذور عقيمه لا تنبت، فكلكم غشتوني، كلكم خدعتوني، كلكم جبتوا بذور تانية وانمتوها ودورتوا على انواع من البذور للزهور الجميله وخدعتوني. هي دي الوحيده اللي ما حاولتش تخدعني، وهي الان تحمل زهره الشرف والصدق، فهي جديره بان تكون هي الامبراطوره. وتزوجها فعلا وأصبحت هي الإمبراطورة، لأنها زرعت زهرة الصدق والشرف. ما أجمل أن يزين حياتنا الشرف والصدق والأمانة وعدم الخديعة وعدم الغش. وإذا كان الكذب منجى فالصدق أنجى. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا هنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.